هنا رانا في مسجد النور، هنا كاش بنت لي هذا. على وقت الظهر. عدل. تخرج. الرمان. خير تاع ربي يا. قداه رمان، قداه رمان، قداه رمان، قداه. يا من عاش العام الجاي، يا من عاش العام الجاي. 16 اخويا، حاجة 16. 12 احكم. واش الحوال هذا؟ انا مع الخضرة تخرج من الجامعة تلقى كلش. قول نصوروا في فيديو يشوفوا الاولاد لهنا. ها قول كل حاجة. الاجواء تاع بعد الصلاة كل مرة تخرج تلقى ديما كيما خضرة كيما ديما حوشين الدور. ها شفت الحاج هاك شوف. مرحبا بكم بك اخويا، نشوفوها اجماع على بالك يتوحشوهم شوية. الله يبارك، الله يحفظكم اخويا. الخضرة شوف الخير تاع ربي. مرحبا بكم اخويا، خيرات ديما شفتها. قدرت مرة قدرت يا اخي انا هو من هنا ما تخرج كل صلاة ولا ينصب لهنا صباح عشوه الصبح ما كانش. يروح السوق، يروح السوق. الصباح يسوق من لما تجيش الصبح لهنا. الصبح ما تجيش. درك حتى اللي عيشوه هو هنا. هنا في جبنت لي هذا، قلب جبنت لي هذا. مسجد النور. مسجد النور. والدقله قداه الدقله. هضر مع اخويا مرحبا بك اخويا. بك اخويا، شحال الدقله؟ سمي بسم الله اخويا، هاكول. احكم. شوف الخير اخويا، ها الله يبارك. بسم الله. روح حسينه. كل هند اخويا. يعطيك الصحة اخويا. كل حاجة. هذا الدنيا 20. سامحني في 100 فرنك. ونوصل البنان وين؟ 42 اليوم اخويا. طلع هابط. طلع هابط. طلع هابط. ساعة عمي مجيد قدا؟ وشنو؟ 15. 16 16 16. هيا حتى انت تحسبها. اسمع الفاكهة تاع البلاد فيها بنه، فيها اللوغو تاع الجزائر. ولا شرب 24. هاي المندرينه. ها وشحال المندرينه؟ هذه 35 وكاينه 30 بلا الف. بلا الف sans pépins. Sans pépins. هي الحال صح. سلام عليكم. هاك تشوف ها الرمان اخويا. شوف ها هو القارص. شو قد ماشي كعبه قدماه الله يبارك. شوف والبطاطا والبصل كلش كاين هنا. ها لا جبنت اليهود. ها اسمع سخفوهم تاع الغربة. قول نعطي لهم يا ولد واش كاين هذا؟ غير الخير وجرى. المشكلة وقعت مشكلة، سرقوا له البطاطا يسق علينا منها. هنا يشبعنا. ها هي عندنا اليهود على بالك، بنت اليهود. هاي شبعنا. ها شوف. لا يا حتى هو. هاك تشوف لهنا رانا في وين جبانا بالذات. هاي هاي جبانة. ها هذه جبانة. قال لك ما كانوش يسكنوا في جبانة اليهود، قال لك بلاص دارهم ومنا، mais هذه جبانة تاعهم هنا. ها ها تخرج les palmiers. السلام عليكم. جبانه من هنا دبانه. ها السلام عليكم. ما ديش بنت ليهود ماذا؟ جبنت ليهود اخويا. واش تحكي لنا على جبنت ليهود؟ نصوروا في فيديو الاولاد. ربي يبارك جبنت ليهود. تقول حاجة هكا كارطيه ربي يبارك. باك يشوفوك صحابك في الخير جاية normal. كارطيه ربي يبارك جبنت ليهود. مرحبا بك في جبنت ليهود. ثم هذيك الجبانه. هذه هي جبنت ليهود وهذا مجد النور. نسقسيك اليهود بكري هنا في عنابه، est-ce que كانوا يسكنوا هنا في البلاصة هذه؟ ما سكنوش هنا. ما سكنوش هنا. وين سكنوا؟ والله ماني يقولوا بلاصة دارهم، يقولوا كاين الغريبة. كعبات هما قسمطينه. mais في عنابه. في عنابه والله ما نكذب عليك. je pense هو اسم برك normalement حي الذهب. هذا حي الذهب. حي الذهب. وادي شبانه. وادي شبانه. هذه جبنت يهود كبيرة. هذه هذه القديمة هذه. هذه جبنت يهود. من وقت الثورة ثم تبنات هي ولا قبل الاستعمار الفرنسي هذه؟ نجم تقول من هذاك. شاف معناها وقت اللي تبناو هذوما الديار هذوما. هذوما ما كانوش مبنيين، هذوما كانوا كل ارضي. شوف كل ارضي ومن بعد كانوا يبناو. اول حاجة السلام عليكم. صورنا هذيك الخطرة، واش راكم؟ شفتوا الفيديو؟ صورنا في الصيد هنا على الاوساخ وواحد. واش راكم؟ طاهر روح طاهر. واش الاحوال؟ تبدلت شوية ما لا لاباس والله. مع الوالي جديد ça va شوية مزيان. انا نشوفها نظيفة شوية. لا لاباس. ثم احنا رانا وين هنا؟ هنا في جبل. نسقسيك اليهود بكري هذيك الجبانه، est-ce que سكنوا لهنا ولا لا؟ اليهود كانوا يسكنوا هنا. كانوا؟ ما سكنوش اليهود هنا. تحبوا تبانوا حاجة تقولوا حاجة يعني نوصلها المعلومة برك. la cité هذه démarrات في 56 باش نتفاهموا بال détail بالوقت تسمى قبل. هذه في 56 لكن اليهود بكري كان يسكنوا يا la place d'Armes يا la Colonne يا la cité. هذه هذه تسكن في 56 جبانه. هذوما الديار هذوما. الديار تاعنا هذوما. 56 تاع première tranche مقابلين الجبانه هذه و deuxième tranche هذه و troisième tranche. سكنوا في 56. وشمارة وين شمارة؟ شمارة ها هي شمارة. وقتها شمارة كما نقولوا درك حنا الوقت هذاك كنت شغل بني فوضاوي فاهم. تبنات ورا هذه ورا ورا هذه فوضاوي. هو هنا هذه باش نوصلوا معلومة ولكن quartier وقتها هوندري كرياوهم كما نقولوا حنا معروف على بلاصة الاولى. جبنت 56. لولي روز هي الاولى la Place d'Armes. صح. ومن بعد la Colonne. و L'Huile Rose في 53 قبل L'Huile Rose قبل جبنت ليهود. ايوا تبنات قبل جبنت ليهود. بعد كنت بنات جبنت ليهود. هذه حسب ما يحكيو الناس صح. يعني حسب ما يحكي لي جدي يخدم في ال chantier هذا كنت بنا فيه بكري كانت كاملة قرعه هذه. صح. باش يفهموا التاريخ تاع البلاصة هذه. كانت بلاصة كيما نقولوا تاع les marécages برك غير فيها القرع و تسمى نخرجوا على la cité اوزاس هنا ولا الخروفه؟ ها la cité اوزاس aussi هي قديمة. ايوا هي قديمة. هما حسب يقولوا تبنات la Place d'Armes بكري عن بنابه عندها تاريخ. بعدين la Colonne الله اعلم ما نعرف شكون ال quatrième. بعد تبنات la cité اوزاس. La cité اوزاس كان يسكنوا فيها الكور خاطر قبل. مستعمر كان يسكن فيها بكري. هو اللي فيها اسمها البولفار تحت اللي كانت مبينين من les constructions تاعهم مبينين. باينين. يا اخي يعطيك الصحة، معلومة نوصلوها لخوتنا في الجزائر في الخارج. كاين ديما يقولوا جبانت ليهود جبانت ليهود علاقة quartier في عنابه. لا بالنسبة على جبانه. على جبانه برك. جبانه كانوا les juifs français. كانوا les juifs français يسكنوا مع المستعمر كانوا يدفنوا هنا. تسمى دي قلت كانت قرعه كما يقول. بكري هذه قبل 50 قبل ما تندلع الثورة كانت كلها قرعه. كانت قرعه وجنانات، كانت جنانات. كيما دير les Allemands 8 مارس ما كانش خلاص هذه. السهل الغربي كامل جنانات ما صغرناش فين حتى ما تبدا les Allemands. حتى جاو les Allemands بناوها في les années 60 la fin 70. جات compagnie allemande خدموا فيها العرب بناو les Allemands هذه. و les Hongrois aussi باش كيف المجريين جاوها. كيف. ثم كيفاش كانت عنابه كانت غير la Place d'Armes جيت طباكوب. طباكوب aussi وقديم طباكوب. برج جلود وروح الى كيكملوا صحيبي زعما طاحون الطباكوب. طاحون كوكي. يقولوا كانت بزوج بيبان بكري يقولوا كاين الدخلة وكاين بيبان تاع la Colonne. بيبان la Colonne. La colonne اللي كنت البارح تما. كاتارينا روح هذيك. وين جات كاتارينا؟ كاتارينا جهة Nouvelle، تحت Nouvelle الواد. كان واد تما بناو، هدرك بناو فيه l'université، كان واد يقولوا له كاتارينا، يطلع الجبل بوغونطاس، يطلع يهرب حتى يخرج. وين جاي؟ وين Nouvelle وتقعد تهابط à droite ولا؟ Nouvelle تحت. هذا كان عندي على خاطر وادي جونس تحت كاتارينا هذيك عيطوا. عرفتها هذيك عيطوا كاتارينا. الواد يقولوا لها كاتارينا. هاي معلومة جديدة اخويا والله، هذه والله اليوم اول مرة سمعتها، نكذب عليك والله العظيم. وحاجه اخرى حتى طاحون كوكي، وعلى اسمها طاحون كوكي؟ طاحونه سموها الحاجة، ما سموها طاحون كوكي. طاحون كوكي انا لا علمي مولاها اسمه كوكي. سعيد كوكي. لا مش سعيد، اسمه عن اسم قاوري. هذه معلومة تاع كوكي، c'est un nom berbère ولا حاجة هكا. انا عندي هنا، عندي انا سيدي مهتم شوية عندي شفت طباكوب هنا بكري. هذه طباكوب. طباكوب la sortie des travailleurs من الطباكوب، وشوف ال personnel تاعهم، هذا ال personnel تاع الطباكوب، هذا في les années قبل الثورة، في les années 30 هذه. عندي quelques quartiers هذوما مصورها معناها. دي la colonne. شوف la corniche وين الزون. الزون. الزون ولا اسمها الزون تما. والله c'est une appellation تاع واحد قاوري ولا الزون. يا خويا عباك الفيديو هذا يوصل للولاد عباك في الخارج ولا هنا، او يعجبهم الحال يتفكروا ال quartier. يعني عملتكم خاطركم اخويا، يعني على بالي باش نوصلوا برك المعلومة، احنا لا سياسة لا والو، احنا خاطينا غير جيتي قبل اكتشفها. حكينا على عنابه اللي كانت بكري la cocotte يقولوا la cocotte. mais دي كاتارينا جديدة، كاتارينا دي. شوف la poste. La poste. بكري la poste. Je pense تبنات من 890. Voilà يعطيك الصحة. La gare تاع عنابه من 1936، ما كانتش، كانت الدنيا. Quartier de la هو quartier de la grande poste. هذه la poste وين الحبس. كان ب les pavés الطريق تاعه. كي دخلت فرنسا من 830 بداو يخدموا. الاستاد ما كانش، كانت كلش. شوف l'Empire، هاي l'Empire. هاي l'Empire. السينما. l'Empire. ياك تشوف اخويا والله على النية، ماشي على النية وصلت هذاك. الدخلة تاع la colonne. هذه la colonne الدخلة. انا نمشي هاي الغزالة. قال لك قبل كانت في la placette بكري محطوطة. لا. لا كانت نحاوها من la placette تاع Alix Lambert وهبطوها la colonne، ندير نقلوها. خونا كي متعجب في الامر معليش. علاش كاين ناس كل واحد كيفاش. واش كان عندك حاجة اخرى خونا راهو مبرونشي؟ لا انا عندي les photos، عندي. ولهنا جهة بين la cité لهنا اوزاس وجبنت لي شعتوها les bâtiments هذوما هنا مع الدخلة هنا وين l'arrêt تاع شو اسمه وزارة حسين الكلاري bâtiment ات شعيطوا لهم هذوك لهنا ال quartier لهنا كاين quartier شوايه. Quartier شوايه. Quartier باسكال. حاجة كيما و quartier باسكال ال bâtiment ات و quartier باسكال من يمكن. وذا quartier لهفة هكا. ها quartier لهفة. وين quartier لهفة؟ وعلاه يعطوا له quartier لهفة ديما؟ Quartier لهفة بكري واحد يخرج بطرف كسره. ايوه تخرج كسره صحيبه قاعد يكبر فيهم يقولوا لهفة لهفة. يعني ما تطلبش. هذه ولات عليها هكا. واحد تشوف البوسيجور او ال mur هذاك تاع البوسيجور. شوف خويا. يا خويا والله ça fait plaisir والله vraiment. هذه شوف la crèche. La crèche وين؟ La crèche تاعنا والولاية. هاي la crèche خروف العربي. تبنات الكل في les années. او centre de santé. هكا شوية. Centre santé. هذه تعرف هذه وين هذه؟ في l'avant-port. وين درك la PAF ولا douane؟ La douane. ما سمعتها بكري صوت المدينة ويقولوا لها كاين واحد الاسم يقولوا قاعد بالله. واش هذه قاعد بالله كتب او بين عندي يعرف هذا. L'arrêt بوسكارا قبل ما تبنى l'arrêt Gambetta. هاي la cathédrale اللي كانت درك غوايش. غوايش. وين دار الشرع؟ والحبس هذيك دار الشرع. هذيك ولا قاع بالله شو جاهز؟ وين جاهز سميتها البلاصة دي؟ صورة المدينة. صورة المدينة وين جات؟ المدينة هي نعطيكم ال site تاع l'équipe الحوت. واش عيطوا لها؟ صورة المدينة. صورة المدينة. قال لك بكري كان حبس ال marché صح بكري وقت يقولوا marché français تبنى. هاي l'équipe تاع عنابه تاع 64 دي championnat. فرحي انا على بالك colonne joueur لو تلاقيته شاب هو واش قاع بالله قلت انت؟ قاع بالله قدام هو normal كسب كيما يقولوا قاع مزود الفوق هذيك الاسامي تاع البلاد هذيك normal. جيت سمع رقود انتم كاين واحد البلاصة هذيك هي normal اخويا. حنا نسميو الاسامي القديمة كيما يقولوا كاتارينا هذيا واش عيطوا لها؟ كاتارينا antica romantica. هذا من جماعة الصومام. هذا الصومام، هذا المؤتمر الصومام. مؤتمر. البارح كنت في دار كبار عذراء، مسكينه الدار تاعها رابت على بالك، قلت لها بيعوها، كانت خرجت دواء من السبيطار، كانت فرمليه. كبر عذراء كانت او عندك quartier تاعنا هنايا هذا 62 جبنتي هو bâtiment هذوما اللي مني 62 طلعت لهم انا صورت في حاله. او عندك هنا ال port ال port وين ال port؟ bâtiment تاع ال port هذه قبل 50 هذه. كيفاش كان هو لعب تعرفوا من البعيدة. كان طمزالي من كان فيرما كانت القنطرة منها كانت واد نشربوا منه جنان. هذا كان جنان كامل جنان القارص ماشي وين ال Pont Blanc؟ ده القارص وين ال Pont Blanc وين عايش بتشارلو درك. جنان القارص مخي وين rond-point exact مع الهبطه ولا؟ لا هنا كاين lycée من بعد بقى جنان بقى الطرف واحد ال triangle او القارص مازال فين درك تما جنان القارص وجنان خاطي جنان الشوك. لا منصور كان جنان الشوك في الدرعان. لا الدرعان واش قلت؟ بابي منصور. بابي منصور تاع طالع ويطلع والفيرما والزنقروال فوق خلاص. يقولوا بابي منصور مش الصلاة ولا؟ زاوية شغل قبه هكا بابي منصور. بابي منصور يروحوا لها كانوا بكري يروحوا لها مزاره شوف تاع مجاهد وكل شيء والمسجد لتحت فوق خلاص ومازال مازال تاع بابي منصور. بابي منصور ها ال quartier وسي واحد اخر في الطوره يا خونا وعنده حضرات كبيرة. والحطاب هذا جامع قصدير. الحطاب قصدير. وين جامع قصدير؟ كان هنا جامع قصدير. وين؟ هاي درك هنا. وين كان هنا جامع قصدير؟ مسجد يعني كان مسجد؟ لا مش مسجد، كان école. école école من هنا من هنا من هنا ذكور ومن هنا الاناث. وكيفاه ريبوه ولا راب؟ ريبوه. عاود طبقه راب وحده. طماكوب تاعنا. طبقه طماكوب هذه وتنبع طبقه. طماكوب هذه. هاي. هذا عمي حسن الشنبي اللي يعرفوه. عمي حسن الشنبي الله يرحمه. الله يرحمه يا خويا راهي والله العظيم قاعد مع الاولاد. جبنت اليوم في les années 60. راني نشوف نظيفة. نظيفة. هذه la placette هذه تاعنا. لازم توقفوا عليها انتم ولاد ال quartier. هاي la placette هذه وهذه. هبه ما دبه. المهم خلينا ندخلوا في هبه ما دبه نولي فيها دبه ما هبه. normal اللي يجي عندنا ديما نقولوا اللي يجي جديد علموه الكود تاع البلاد ويمشي. كانت زبيبان عندنا ما كانت تقفل كانت يقفلوها. كانت تقفل كانت صغيرة. يا ودها علي الزراد من هنا من الزراد تشوف. يا ودها عليهم سيدي ابراهيم بكري تشعلها قال لك عندنا بصلها واطي اللي يجي صوتي يقولوها كيفاه. لا خبزك مرطب وصورك واطي اللي عندي فحش. هذا سيدي ابراهيم هو اللي كان يقولها. لا هنا عندنا بلاد normal يجي مرطاب يقولوا لها صورك واطي اللي عندي فحش. يا خويا تلقت كلش عندنا توكل كلش. صح والله بلاد يعني كبلاد احنا خلاف السبعينات وروح كنت قسنطينه ذيك الولاد تاع قسنطينه الهبل هذوك يدسوهم في التراوات ويجيبوهم عندنا احنا هنا. شوف في عنابه سمعتها صح والله صح. تقبل كلش يجيبوهم حتى من الجزائر ذاك المهابل تاع Alger ذاك يطيشوهم في الترانات صح ويجيو la place d'armes هنا ويدوشوهم ويوكلوهم ويشربوهم صح. والهي غير اللي كيدير فيهم يحبوا la classe عنابه تلم كلش. وسمعت هذه والله غير سمعت تاع المهابل يبعثوهم في الترانات مش غير من قسنطينه حتى من Alger يبعثوهم حتى في الكيران يخلصونهم. شوف يبعثوهم هنا وعاشوا لهنا في عنابه. يا اخو شي واحد سما هذه البلاد هذه مفتوحة على البحر وكل شيء قريب لها حتى طلعونا عايشين هنا مشاو نستوطنوا لهنا. وين les Romains هنا اخي؟ وين طاحون كوكي؟ وين طاحون كوكي؟ طبكوك الرواسسي عايشين الرواسسي كانوا وين هما لهنا. هم يقدروا علينا الرواسه. الحاصل وانا مال الاولاد اني في جبنة اليهود خويا يعطيك الصحة. انا قعدنا معكم عملنا فيديو، حط la page تاعي لو تلقى الفيديو تاعك، حط عنابه في اليوتيوب، حط عنابه، حط عنابه دوك نعطيك l'adresse. انا صوروا هكا على الكارتيات لهنا وحكينا تاريخ شوية مع الخاوه. هذا قلنا quartier لهفة حسن. بلاد سيدي ابراهيم بن تومي. هات التليفون تاعك نعطيك l'adresse باش تلقى روحك في اليوتيوب. 06. لا مش نعطيك directement la page انا. سلام ورحمة الله. شنو شاف كيف يعني احنا اولادها، احنا خالقين فيها وكلش، احنا اولاد هذه. نعرفوها. يا لا انا يقول لي لازم تسقسي الناس في ولاد البلاد، انا الله غالب نعدي de passage اللي نتيح فيه، ما نجمش نعلم انا exact مين انت ولا من الهضرة تاعك باينة. بعض سلامي. صح. كل لامبيا بكري. هاي لامبيا مازالت ال style تاعها. كلش. هذه في les années 50. هاي يعطينا نعطيك l'adresse. هاو ال marché. ها ال marché، ال marché français 1938 je pense بناو. انا قلت لك في la gare 36 ال marché 38. وانا واش يقولوا بكري ال marché كان وفاه تاع بكري تاع موتى قال لك. اي صورة المدينة ال marché هو l'axe تاع البلاد. دركا يكبر، كانت عنابه صغيرة. كاين رحبة زراع وكاين الاخرى اللي كانت تاع اللي قدام شعيطولها تاع زقاق عربي ولا شعيطولو شعيطولها كان وين الدوش هذاك. كان رحبة زراع و quartier مرسيس، وكاين هذيك تاع quartier arabe ولا ما نعرف حاجة كيما cour بريطانيا. cour بريطانيا راك فاهمها وين جات البلاصة، وين قهوة القليه؟ marché arabe نقولوا احنا. marché arabe. كنت نعطيك la photo تاعو. ها marché arabe. شو ال port بكري. ال port بكري. راني نشوف خويا. سلام. الله يبارك. دوك نعطيك marché arabe. بعت لهم عنابه كانت بكري. ولادها كانت جيران تاع تلقى دار كي نخشوا كي يجي ضيف ما كانش حد تهرب الكل. كاين طرقان وسط الدار. الباب ما يتقفلش خلاص. ما يتقفلش برمه واحدة. صح. يدوقوا كل من برمه واحدة. ناكلوا برمه واحدة. شفت هذه هي اللي لازم نرجعوا هذيك اللحمة تاع الناس. marché arabe. marché arabe. ها هو le marché arabe. هذا وين هذا exact؟ شنو البلاصة؟ يا اخي وين راي كومبيتا؟ وين راي كومبيتا voilà. كانوا شي marché arabe كانوا شي يبيعوا في الطريق ولا في الطريق؟ هم باينين. ها ما marché كبير. marché خاطي راح بالزراعة marché arabe. non marché arabe. وين الحمام يا اخي هذا؟ يعطيك الصح. la maison arabe وين نقولوا la maison؟ la maison arabe قليل يعرفها ولاد عنابه. بالقربه كان كلش بالقربه، كان الماء الساقي كان يسقيونا. احنا عندنا شوية تاريخ. نعطيك l'adresse. الماء في القربة. في القربة؟ في القربة يدور في البلاد نشربوا الماء في القربة. سلام خويا، حط اليوتيوب حطوا على les quartiers تاعنا ياكل الشبيبة الصغيرة نوصلوا حنا message. حط عنابه en français. هاي الولاد الشبيبة لهنا والله كاين اسامي. كاتارينا يا كاتارينا يا شكون يعرفها؟ بخي وين château Vincennes بخي. في la colonne. بخي وين château Vincennes؟ nouvelle شتي وين بناو وكان واد وكاتارينا وفوقو château Vincennes. فرنسا. حط اسمح لي خويا، حط espace Alger، اعمل Alger. هاي خويا ها هاي دقيقة، هاي فركت لهنا، هاي abonner. هذا هو la page تاعي. OK هاو تاعك دوك نحطوا دوما نحطوا ان شاء الله. الاولاد يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. كاتارينا يا كاتارينا الواد كاتارينا c'est bon. هيا الاولاد تهلاو في رواحكم. هاي نكمل شوية هذه. هيا بسلامه خويا، هيا في الامان. هذا الكاج هذا. السلام عليكم. انا على ال quartier تاعكم تحبوا تقولوا حاجة؟ هيا مشاركات خاطي 3 دقائق. هيا تحبوا تقولوا حاجة؟ هيا تفرجوها الاولاد في الخارج. هيا ما فيها، وكنت نحكي مع جماعة معليش. من هنا انا معليش. لا هذا اخويا نقول لهم عليك الغربة. على كلش. علاش بنت لي هود ال quartier انت جيتي مش من عنابه؟ L'Olier Rose. هضر. هيا انا جيت L'Olier Rose. هاي بقات 3 دقائق. هاي قول واش بين L'Olier Rose و quartier واحد. quartier واحد. والله quartier واحد. L'Olier Rose هذيك بنت لي هود. quartier يعني قرينا مع بعضنا. مع بعضنا الحمد لله. هيا bien. سما حنا رانا في الجبانه. لا جبنت لي quartier. هيا bien. ما كانش différence، ما عندناش انا جهويه في العنابه، quartier كل خاوه. La Cité وصراح زراس. La Cité وزاس برمة الغاز. partout الحمد لله. مديري quartier واحد، كل ماشي باقليه واحدة وكل تخمم واحد. réseau واحد. كل réseau واحد قسما بالله. ثم هذه علاه يقولوا جبنت لي هود كي يسمعوها déjà. قول quartier chaud. لا لا لا، وبري رجال وخرج، شوف partout اخويا، خرج الائمة ويخرج الطباء ويخرج ال bandits وهذه partout هذه. وين تروح تلقى المليح وتلقى الدنيا يا خويا. صح. ولازم جبال اليهود ولا اخويا، رجال كبار خرجوا منه ناس قرية، خرجوا من l'Europe، خرجوا منها ناس رجال، ناس طب وقرية. ما شاء الله. هي رحت بكري حرقات هذه والله راجل والله العظيم. نعم العرب يشوف صاحبك. اسمع هيا دقيقة برك الاولاد، هيا احكي له كلمات، هيا راني رايح، هاي نقفل معكم الفيديو. هاي طريقهم والله ما نعرفها. معليش، واش تحس راك انا bien؟ bien sûr bien. هذه هي برك. باينة، تروح وين تروح بلادك خويا. يعني لهنا ولا وهران ولا تيارت ولا جماعة وهران اخويا. لا تنخلع بس الغربة. عنابه عنابه. والله. انت وهراني ولا عنابي؟ انت شو تشوف؟ انا اعرف قاعد تضرب منه ومنه، ما فهمتكش. 50 ملاحة. وبين عنابه والوهران يتفاهموا، كاينه واحد عقلية واحدة الوهرانه قنبيطه واحد. احكي لنا شي وهراني. اي قلت لك صاحبي تاع بصح كي عنابه كي وهران. واه صاحبي خاطر الناس الغرب. الناس وهران تاع بصح. سمعت الالجي العاصمة وهران قسنطينه ها الشاويه كل قبايل. 23 قلنا 31 23 الاولاد يعطيكم الصحة والله ça fait plaisir والله. هو تمدوا نديري والله message لخاوتنا de passage. راك شفتي من وهران 50 50 في عنابه. ملاحة ملاحة والله ملاحة قسما بالله. نقولوا message مليح اخويا على bien sûr اخويا، ما نغلطيش. هاي تهلا في روحك. يعيش خويا ربي يحفظك. هي الاولاد تهلاو في روحكم. الاولاد احط عنابه، اعطي عنك اليوتيوب. bien sûr. اجبد اخويا. كاين والله الناس عباك، شوف كاين ناس عايشه في الخارج والله tellement les vidéos يحبوا يروحوا للبلاد كي يشوفوا هكا l'ambiance. bien sûr حنا والله العظيم حط يوتيوب نعطيك l'adresse وتفرج اخويا. محتوى نظيف تاع ولاد بلاد، بلاد غربه. ملاحة والله ملاحة اخويا، جبت لي فكرة ملاحة دي تاع جبنت اليهود والله لازم محروقين pour rien والله. يجيبكم bandits، ما يحبوش الراجل، الراجل bandit. حط l'adresse نكملوها لهنا. السلام عليكم. حط en français حط. هاك بركي دبر راسك. استنى هاي لهنا، استنى فاصل هنا، استنى تاع شابع طيحات هذا. والله انت صابر. انا على بالي. ها يا خويا. من وين انت؟ انا من هنا، من جبنت ليود، انا quartier جبنت ليود ça y est. ها لهنا هاي c'est bon. c'est bon. دوكا ن partager الفيديو. الاولاد تهلاو في رواحكم. هاي الكاجا، هيا شبيبة، هيا بسلامه. هاي الكاجا لهنا. لهنا رانا في جبانة اليهود، هذه جهة الكاجا. c'est bon كملنا. هاك تشوف البطيمات كيفاش هاي نظيفة ça va. هاي السلام عليكم.